الخطوات المتأنية للعمالقة هي بمثابة أميال من الركض لمن دونهم، فإن حاذيت عملاقا في خطواته فلتعلم يقينا أنه يتساهل معك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالسادة والقادة ولقاء الجديد مع الحلقة رقم 4 من بودكاست قيمة. اليوم وبفضل الله أول لقاء لنا مع قامة من القامات التي يشار لها بالبنان، وصدقا في سر حابب أشاركه مع حضراتكم، ألا وهو أن أول اسم للبودكاست كان قيمة وقامة، ولكن أنا وشريكي أبو غوش ركنا إلى اختيار اسم قيمة للتخفيف، ولكن سيظل الثقل والتأثير الحقيقيين للبودكاست من خلال تبادل الآراء والخبرات مع ضيوفنا الكرام من القامات اللي هيتفضلوا بقبول دعوتنا للمشاركة في البودكاست بإذن الله. بذكركم بشريك الدائم في الحلقات المهندس محمد أبو غوش، ومع حضراتكم عبد الرحمن عبدون، ومعنا ضيف من العيار الثقيل. حقيقة تشرفت جدا كونه قبل دعوتنا للبودكاست رغم علمه بأننا ما زلنا في البداية، وهذا هو حال السادة والقادة، يمدون بيد العون للصغير حتى يكبر وللضعيف حتى يشتد عوده. معنا الضيف الكريم مهندس خالد سعيد. أهلا بحضرتك مهندس خالد. مساء الخير، أهلا بيكو. أهلا بحضرتك فندم. أهلا بيك، أنا سعيد بوجودي معكم اليوم، وأنا الحقيقة بشكركم على هذه الدعوة، وأشكر جهودكم وأتمنى لكم التوفيق في هذا المشروع اللي حيخدم قطاع واسع من المهندسين وفي مجالات مختلفة. يا رب، بارك الله فيك. طبعا السيرة الذاتية للمهندس خالد سعيد ثقيلة جدا وقيمة، ولكن نستطيع أن نقدمه على أنه أحد الرواد الأوائل في عالم أنظمة إدارة المباني الBMS والتحكم الآلي، ورجل ما شاء الله، الله يطول عمره، عابر للحدود، جمع ما بين الخبرة التقنية العميقة والرؤية الاستراتيجية. ولد المهندس خالد سعيد عام 1950، وهو خريج الهندسة الميكانيكية في يوغوسلافيا السابقة ما بين عام 1968 وعام 1976. بدأ مسيرته المهنية في بريطانيا، حيث انضم إلى عملاق التكنولوجيا شركة هانيويل ليتدرب على على أحدث أنظمة التحكم في ذلك الوقت. انتقل بعدها إلى فرع الشركة في ميلانو بإيطاليا، ثم إلى أثينا، إلى أن استقر في الأردن، حيث عمل بعضا من أكبر المشاريع الهندسية في المنطقة. خلال مسيرته التي امتدت أكثر من 40 عاما سافر إلى أكثر من 50 دولة، من غزة إلى نيجيريا، حيث عمل في ظروف استثنائية، أحيانا تحت القصف وأحيانا أخرى في أدغال نائية. أسهم في تأسيس شركة AGB هايتك التي كان لي الشرف أن أكون أحد موظفيها في عام 2006 إلى عام 2009. وبهذه المناسبة أشكر المهندس خالد على تلك الفترة التي تعلمت منه الكثير، ومن زملائي أيضا لهم جزيل الشكر، فمن لا يشكر الناس لا يشكر الله. شركة AGB هايتك المتخصصة في حلول الBMS والتحكم الصناعي، والتي أصبحت مرجعا في مجالها، شهد تطور الأنظمة من العصر التناظري في الذكاء الاصطناعي، وكان جزءا من هذه الثورة التقنية. اليوم يعد المهندس خالد سعيد موسوعة حية في هذا المجال، جمع بين حكايات الماضي البعيد ورؤى المستقبل، وسيشاركنا في هذه الحلقة قصصا لا تنسى من رحلته الاستثنائية. حياك الله مهندس خالد، تفضل، ميكروفون معك. أهلا بيك، مقدمة جميلة وأشكرك عليها، وإحنا كنا سعداء إن تكون بيننا في سنوات سابقة، وأتمنى لك كل التوفيق. طيب نبدأ بعد إذن حضرتك يا مهندس خالد، وكما جرت العادة في البودكاست بأننا بنسرد محاور الحلقة الرئيسية، واللي هتكون 3 محاور. المحور الأول هتكون مقدمة تعريفية عن نظام الBMS والفرق بينه وبين IoT اللي هو الانترنت of things أو انترنت الأشياء. المحور الثاني هتكون عن قصة بدايات المهندس خالد سعيد مع دنيا الBMS، والمحور الثالث هتكون عن سفرات المهندس خالد سعيد حول العالم.
وننوه للسادة المشاهدين أن هذه الحلقة من البودكاست هي الجزء الأول فقط من اللقاء مع المهندس خالد، وسنكمل بقية النقاش معه خلال الجزء الثاني بإذن الله، فتابعونا. وتفضل معك الميكروفون يا مهندس بغوش، ولكن بعد فاصل قصير. زاد الله فضلك يا صديقي. المحور الأول سيكون كما تفضلت مقدمة تعريفية عن نظام الBMS والفرق بينه وبين إنترنت أوف ثينجز أو إنترنت الأشياء. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى مشاهدينا الكرام ومتابعينا، ونبدأ حديثنا الماتع مع المهندس خالد. بداية مهندس خالد، نرجو أن تقدم للسادة المشاهدين تعريف مبسط لنظام إدارة المباني البيلدينج مانجمنت سيستم. تفضل باشمهندس. هو الواقع أنا بدي أختصره، هو عبارة عن نظام كمبيوتر مركزي يتحكم ويراقب ويجمع المعلومات من أنظمة ميكانيكية كهربائية مختلفة في المباني العامة، إن كانت مستشفيات، مطارات، أي مباني، أي نوع من المباني. بتحكم في التهوية، في التكييف، في الإضاءة، في الطاقة، إلى آخره من أنظمة مختلفة. ويمكن بقدر أوصفه، هو عبارة عن الدماغ الخفي اللي بحول المبنى من مبنى جامد إلى مبنى ذكي، بحيث يتعامل مع الجميع. وظائفه هي عدة وظائف، ولكن الوظائف الرئيسية هي إيقاف أو تشغيل أي أجهزة. ثانيا، جمع المعلومات من حرارة ورطوبة وتدفق وليفل إلى آخره. والإشي المهم في عالمنا اليوم هو توفير الطاقة. والآخر اللي هو في بلادنا، لأنه بلادنا طبعا مناطق حارة جدا تعتبر، هي المحافظة على الراحة داخل المباني للناس. هذا باختصار النظام. ما شاء الله عليك مهندس خالد. طيب ممكن تتفضل علينا مهندس خالد وتعطينا نبذة كمان عن الانترنت اوف ثينجز، واللي بتختصر كاي او تي، وهل فعلا هذا النظام نقدر نعتبره نظام الBMS في صورته الحديثة، ولا في فروقات بين النظامين؟ الاي او تي هي عبارة عن شبكة من الأجهزة المتصلة بعضها ببعض، من حساسات، كاميرات، لمبات إضاءة، سيارات، ممكن يكون أشياء أخرى، تجمع البيانات وتتواصل مع بعضها البعض بدون تدخل بشري. يعني مثلا أعطي مثال مبسط، إنه الثلاجة قد ترسل تنبيها إنه الحليب خلص، أو شبكة ري تروي الحديقة أو مزرعة أو أشجار تعتمد تغير تدفق الماء بناء على الطقس. يعني تأخذ من النشرة الجوية ومن ثم تغير شيء بدون أي تدخل. بالنسبة للشق الثاني من السؤال، الاي او تي او الBMS، هو بقدر جاوبه بنعم او لا. يعني نعم، لانه الاي او تي حدث ثوره في اداره الBMS، ثوره كبيره، وهو اكثر ذكاء واسهل تحكم فيه واسهل ادارته، حيث انه البيانات بتروح للسحابه او الكلاود. بينما ولا لانه الBMS متخصص في المباني، بينما الاي او تي ممكن يكون في السيارات، ممكن يكون في الاتصالات، ممكن يكون في الصحه، ممكن يكون في يعني في الزراعه، وهو اشمل من الBMS. طبعا هناك فروق اخرى، انه الBMS في دائره مغلقه، وهناك يستعمل الباك نت ويستعمل اللون او يستعمل المود باس او الامباس، بينما الانترنت الاي او تي يستعمل الانترنت مباشره. الشيء الثاني انه الBMS اغلى نسبيا، يعني الكلفه اعلى، بينما الاي او تي في مجال تجاري، ولذلك صاروا يستعملوه في ابلكيشنز بسيطه، ابلكيشنز لازم تكون رخيصه. هذه هي الفروق الرئيسيه بينهم. نعم. عندك شيء عايز تضيفه يا مهندس بغوش فيما يخص هذه النقطة؟ والله أنا بتعلم قاعد وبستفيد، يعني بسم الله ما شاء الله. الله يعطيك الصحة والعافية عم أبو علاء. الله يجزيك عافية. أنا كان
بدي أعطي مثال آخر بسيط برضو، وهذا الابليكيشن موجود، كيف البي ام اس والاي او تي يندمجوا ويتزاوجوا، وهذا او يصير شيء هايبريد سيستم. مثلا مطاعم الوجبات السريعة الكثيرة المنتشرة في كل مكان في العالم، إذا السيستم متصل مع بعض ممكن البي ام اس يغير السيت بوينت، يغير درجة الحرارة في الفرن بناء على حركة الزباين داخلين إلى المطعم. يعني هناك حساسات وكاميرات بتشوف إنه في زباين وطلبات، معنى ذلك في طلبات كثيرة، ولذلك السيستم بعطيه إشارة والبي ام اس بغير السيت بوينت داخل الفرن بحيث تكون الخدمة أسرع وأحسن. بارك الله فيك هندسة، وبعتذر منك قليلا باعتبار أن هناك فقرة ثابتة وهي المفضلة لصديقي عبدون. تفضل يا عبدون. طبعا يا صديقي، كما يقولون في الإعادة إفادة، واحنا فقط بنذكر أصدقائنا المشاهدين بتفعيل الاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو ومشاركتنا بأسئلتكم ومقترحاتكم في التعليقات، ونرجو من حضراتكم برضو تفعيل زر الجرس لتصلكم إشعارات الحلقات المقبلة من قيمة. والأهم طبعا لا تنسونا من صالح الدعاء. وأنا كده انتهيت يا صديقي، وننتقل إن شاء الله للمحور الثاني في لقاء اليوم، لكن بعد فاصل قصير. شكرا لك. المحور الثاني قصة بدايات المهندس خالد سعيد مع دنيا البي ام اس. أهلا بكم مرة أخرى، ومواصلين حديثنا الشيق والممتع مع المهندس خالد سعيد. حقيقة مهندسنا متشوقين جدا أنك تحكي لنا عن قصة بداياتك مع نظام البي ام اس. يعني أين تعلمته وكيف بدأت في هذا المجال، وما هي الصعوبات في هذا المجال التي واجهتها في الثمانينات مقارنة بالوقت الحالي؟ تفضل يا هندسة، الميكروفون معك. تفضل. أنت بتعيدني لذكريات بعيدة جدا، ولكن الحقيقة أنه دخولي في هذا المجال كان صدفة جميلة في سبعينات القرن الماضي وليس الثمانينات. بعد ما تخرجت ذهبت إلى بريطانيا لمحاولة استكمال الماستر، وهناك سمعت بمساق اسمه بي ام اس، كانت تكنولوجيا حتى الأوروبيين كثير منهم ما كانوا يسمعوا فيها. طبعا عندنا ما أعتقد أنه كانت موجودة ولا حد بيسمع عنها. اشتغلت هناك في شركة، ومن ثم اشتغلت في شركة عملاق التكنولوجيا هانويل. وبالنسبة إلي البي ام اس كان يعني قصة أو فكرة، انبهرت بهذه الفكرة أنه كيف ممكن مبنى هذا النظام يحول مبنى إلى مبنى ذكي مليء بالمعلومات. فكانت بالنسبة لي فكرة جديدة ومبهرة، وكانت البدايات صعبة بسبب أنه تعاملت مع أنظمة بحجم الغرفة. يعني السي بي يو كانت خزانة ضخمة، وبالنسبة لي كانت غريبة جدا. واليوم لما بشوف شاب صغير مهندس جديد يحمل موبايله ويتحكم في مبنى ضخم أو مباني مع بعض، فبقول يعني نعم، لقد كنا نحلم بهذا قبل 50 عاما. قمة في الروعة والله يا مهندس خالد، وأنا فعليا مستمتع بالحلقة، ومؤكد أن كل المتابعين بيتفقوا معي في نفس الشعور. سؤالي لحضرتك عن عملاق التكنولوجيا شركة هانويل. يا ريت تحدثنا عن قصة بداياتك معهم في مجال التدريب، وكيف تأثرت بالشركة وأثرت فيها. تفضل يا مهندس خالد. وأيام التدريب في هانويل كانت الحقيقة عبارة عن جامعة حقيقية، اللي بعتقد أنها صنعت مني خبير في ذلك الزمن. يعني والتدريب كان مطول طويلا في بلد اسمها براكنل في بريطانيا، وكان
كاد أقول أنه هو 45 يوم من الغوص في عالم التحكم، من فهم لغة الأنظمة، أنظمة مختلفة من نوع الكنترولز للبي ام اس في ذلك الزمن، من فن حل المشكلات، من فهم أو التعامل مع بعض البرامج الأولية. يعني كنت في الوقت هذاك أحيانا أحس أني أنا ساحر، بحيث أشغل إشي من بعيد على كبسي. في ذلك الزمن كانت عبارة عن سحر، والآن أصبح السحر أكثر تعقيد. تعلمت العمل في ضمن يعني فريق من عدة جنسيات، والثقة بعد إصلاح لوحات تحكم، التواضع تعلمته هناك برضو في التدريب، حيث كان هناك مهندسين بريطانيين بعمر يقارب 60 عام بتعلموا. ففهمت إنه الهندسة عبارة عن رحلة لا تنتهي أبدا. وبتذكر في كان مدرب إنجليزي، وأنا طبعا كانت إنجليزياتي مش جيدة في ذلك الوقت، فقال لي إشي بتذكر كويس، قال لي سترى أن التكنولوجيا تتغير خلال حياتك. ما كنتش أصدق إنه يجي يوم إنه أنا بالموبايل اللي معاي بأتحكم في المباني كثيرة من جلستي هنا. يعني كان الموضوع بالنسبة لي حلم. أحسنت باشمهندس، والله يعطيك العافية. عندما نحاول أن نزامن خطواتنا مع العمالقة، فخطواتهم المتأنية تجعلنا نقطع أميالا من الركض حتى نحاذيهم، يعني هذه حقيقة. فدعونا نأخذ أنفاسا قليلة ونواصل في حديثنا الممتع مع المهندس خالد بعد الفاصل، فتابعونا. المحور الثالث أيها السادة هو عن سفرات المهندس خالد سعيد حول العالم. ومعلش يا عبدون اسمح لي أقتبس منك العبارة الشهيرة: أهلا بالسادة والقادة مرة أخرى. سؤالنا لمهندسنا العظيم: حضرتك سافرت لأكثر من 50 دولة خلال مسيرتك المهنية، ما شاء الله تبارك الرحمن، فحدثنا لو سمحت عن هذه السفرات باختصار، يعني تفضل. أكثر من 50 دولة، ربما 55 54. هي الواقع هي مش رحلات، هي بقدر أقول هي فصل من كتاب علمني إنه العالم مدرسة، وإنه مش البي ام اس ولكنها الهندسة لغة مشتركة. يعني أينما ذهب. وبختصر الرحلة في رحلة هذه الطويلة في 3 محطات من الذاكرة اللي أنا دائما بتذكرهم في الشرق الأوسط منطقتنا. أذكر أول ما أذكر غزة، أنا ذهبت قبل 30 عام مع شركة إيرلندية، وعملت في خان يونس في الكوميشنينج وستارت أب للمستشفى الأوروبي. الله الله. الله. في ذلك الزمن. والحقيقة أنه تعلمت من هذه التجربة أشياء ما تعلمتهاش إلا هناك. وأذكر كنت أعمل ضبط أو كاليبريشن لأجهزة التحكم في غرفة العمليات، وعلمت وكنت أكاد أوقف الإيرهاند يونت أو الفانز لأنه الكنترولر ما كان يشتغل مظبوط. وعلمت من المساعد اللي كان مع الكونتراكتور أنه هناك عملية والأطباء يحاولوا إنقاذ شخص جريح. فعلمتني أنه البي ام اس ليس رفاهية، بل هو شبكة من شبكات الأمان. والقصة الأخرى هي في البصرة. ذهبت إلى البصرة في الثمانينات، لا أذكر السنة بس قد تكون 83 أو 84، لاجتماع في مشروع لمطار البصرة. وذهبت بالباص ساعات طويلة من بغداد، وأتذكر أنه نمت في الشيراتون على شط العرب، وبعد قهوة الصباح أخذت تاكسي للموقع. وبعد خلال وأنا في السيارة سمعت الانفجارات قريبة، فطبعا رحت على الاجتماع وعدت مسرع للفندق، أخذت شنطتي بسرعة. وأذكر لما طلعت على الريسبشن بتقول لي ست الريسبشن
ليش أنت مستعجل؟ هذه البصرة بلد الأنس والجمال وشط العرب، لكن حدثي أن تركت وعدت. هذه إحدى الأشياء اللي بتذكرها. وهناك قصة أخرى في قارة أخرى في نيجيريا. ذهبت إلى نيجيريا وكان إنه وكيل، وكانت آخر الأسبوع فدعاني لعند أهله، ووالده كان زعيم قبيلي. فرحنا، وبعد ساعات من السفر خلال طرق وعرة، وركبنا عشان نطلع عندهم، ركبنا البغال في ذلك الزمن، وهناك استقبلني كأني ابن له الحقيقة. تأثرت، وطبعا دعانا على العشاء مع بعض رجال القبيلة، وتعشينا على ضوء النجوم، وهداني سكين يدوي ولليوم بحتفظ فيه، موجود عندي. وقال لي هذا صحيح انه بسيط، ولكنه يدل على انه ايدينا لها تاريخ في هذا المنطقة، بمعنى انه يعني عندهم تاريخ طويل. الشيء الثاني، انا اشتغلت طبعا في ليبيا في مشروع برضو كان بالنسبة لي مشروع غير عادي، لأن اشتغلت مدة 30 سنة فيه، يعني أكثر من مرة كونتراكتور أروح على آجي. فعملت يعني بعد أكمل بعد 30 عام بتقنيات مختلفة من عصور مختلفة. فهذا كان برضو يعني تجربة مش طبيعية. وسفرات أخرى، يعني مثلا لما رحت ميلانو، كنا نكون في اجتماع الأول طبعا بدل ما يكون 10 يصير 11. أول اجتماع نحكي على إشي على الإسبريسو، وآخر نص ساعة نحكي على مين أحسن مطعم في البيتزا في المدينة. فالحقيقة إنه يعني إحدى التذكارات أو عندي دفتر مذكرات صغير كنت مسجل فيه عبارة شكرا ب30 لغة وأتعلمها أينما ذهبت. شيء آخر من ذلك الزمن، يعني أذكر أنا رحت على مشروع كان الكونتراكتور في فنلندا والمشروع في العراق، وأنا زمان ما في لا إيميلز ولا تلكسز ولا فاكسز فرحت على اجتماع على فنلندا. فطرت من عمان إلى كوبنهاجن، وأخذت الطائرة من كوبنهاجن على هلسنكي مفروض، ووجدت نفسي آخر المطاف أنا في دولة ثانية ومدينة ثانية. هبطت الطائرة في ستوكهولم في السويد، وأنا ما بعرف إنها في السويد، لأنهم كانوا كاتبين كوبنهاجن هلسنكي. نزلت وأنا ما عندي شنطة، عندي شنطة صغيرة يعني رايح يوم. فطلعت من المطار، ما بعرف لغة طبعا، فكرها فنلندا هلسنكي، واخذت التاكسي. وبعد ما مشيت أعطيته العنوان، وبعد حديث طويل اكتشفت إن أنا في مدينة ثانية ودولة ثانية. هذه من الذكريات الغريبة شوي. فتعلمت كمان الواحد لازم يطلع كويس ويسأل لما يسافر، كمان يسأل حتى اللي واقف على، دائما يسأل، مع انه اليوم سهلة، بس تعلمت انه دائما تسأل، لازم الواحد يسأل. ما شاء الله ما شاء الله عليك، رائع جدا والله يا مهندس خالد، وجزاك الله كل خير. وعجبتني جدا قصة ان حضرتك جمعت ترجمة كلمة شكرا بأكثر من 30 لغة، فيعني جدا لفتة جميلة. نعم. وسؤالي إليك مهندس خالد عن التنوع والتباين الثقافي بين الدول المختلفة اللي حضرتك زرتها، كيف أثرت في شخصيتك؟ وهل التنوع ده ساعد المهندس خالد من الناحية الإدارية من حيث التعامل مع الفرق ذات الخلفيات الثقافية المختلفة ولا لا؟ تفضل. الحقيقة أنه التنوع الثقافي لم يكن مجرد زخرفات، بل هو كان مادي، أو قد أقدر أقول مادي خام، اللي هي صاغت بعض أو الهوية الإدارية لي. يعني في اليابان مثلا، شفت أنا ما رحت على اليابان، كان هانويل عندها شركة أخرى أو جون فينشر اسمه ياماتاكي هانويل، وشفت ودخلت في كنترول روم عشان أشوف كيف الكنترول روم لهذا السيستم، وشفت مهندس ياباني قبل ما يدخل
بروح بمسح حذائه بنظفه. والحقيقة هو ما كان بنظف، بل هو كان يحترم المكان. لأني تعجبت أكثر من مرة، أنا قعدت هناك 4 أيام، كل ما يدخل ينظف، أنا أشوف حذائه يلمع وينظفه. فأنا استغربت هذا الإشي، ولكن علمني إشي مهم، إنه أينما ذهبت أسأل سؤال: ما هو التقليد اللي بيفخروا فيه هذا الشعوب في البداية؟ وهذه الاختلافات يعني علمتني إنه هذه قوة. أذكر مثال آخر برضو في حياتي، بتذكر كان في مشروع وفي الكنترول روم كانوا معظمهم أجانب، وكان في بابين للكنترول روم، فجابوا عينات يعملوا مقبض الباب للكنترول روم، فاختلفوا. فالامريكاني بقول انا بستمع لانه مش من شغلي، يعني بقول انه يجب ان يكون هذا المقبض عملي. في واحد طلياني يقول لازم يكون جميل، الثالث لازم يكون إشي مختلف، والرابع، واختلفوا. فأنا بستمع لهم وجايبين 3-4 عينات. أجتني فكرة، شفت مرة مقبض عبارة عن إيد، هم 5، واحد منهم مهندس مصري ومعاه جنسية بريطانية. فقلت لهم تسمحوا لي أنا عندي اقتراح. قالوا لي تفضل. استغربوا. قلت لهم شو رايكم تعملوا المقبض عبارة عن يد من 5، انتوا 5، اعملوا المقبض من 5 من يد، وحطوا على كل ايد علم الدولي. وهذا ما حدث. واهدوني لاحقا، رحت للمشروع بعد بحوالي شهر ونص، شهرين، واهدوني المقبض وحطيته في المكتب فترة طويلة، واحتفظ فيه في البيت الان ب5 اعلام، العالم الامريكاني، الطلياني، العراقي، لانه كان في واحد عربي. العربي كان مصر انه يكون المقبض يعطي طابع اسلامي او زخرفي. ف يعني كان هذا الاختلاف اصبح شيء قوي، وهو جسر يعني، ويجب ان يكون جسر. هذه هي بعض التجارب اللي مريت فيه. نعم. احسنت باشمهندس. ولكن لكل بداية نهاية، فرغم أن الحديث مع سيادتكم ممتع جدا، ونعد أصدقائنا المشاهدين إن شاء الله بمواصلة الحديث الممتع جدا مع المهندس خالد في الجزء الثاني، فانتظرونا. تفضل عبدون. نشكرك جدا مهندس أبو غوش، والشكر موصول للمهندس خالد. وفي نهاية الحلقة أرجو من المهندس خالد أن يختم الحلقة بنصيحة من القلب لشاب في مقتبل عمره ويود أن يتعلم نظام الBMS. إيه اللي يعمله يا مهندس خالد؟ تفضل. والله أنا بعد 40 سنة أو أكثر بطلت أعد السنوات. ما شاء الله. الله يعطيك طولة العمر إن شاء الله. يعطيك العافية. والعمل في هذا المجال يعني، وعملت في مناطق الحروب، وفي تفكيك لوحات بحجم غرف النوم، لوحة كبيرة كانوا بالزمان. ما شاء الله. بتذكر مرة استعملنا بطارية سيارة نشغل كنترولر، ما كان في كهرباء. فوصيتي أو بقدر أنصحهم أن لا يكونوا عبدا للتكنولوجيا، بل يكون سيدا يحول التحديات إلى فرص. وإذا تخصص أن يتخصص ولا يتجمد، ويتخصص في التكنولوجيا الجديدة، في الأمن السيبراني، ولأنظمة الBMS، وفي تكامل الذكاء الاصطناعي. هذا وصيتي أو هذا نصيحتي لهم. والله أنا بالمناسبة سمحتوا لي تفضل. نعم. لا، بدي أحكي لك إنه بنتي رحيق تخصصت ذكاء اصطناعي يعني، فنسأل طيب، الله لها التوفيق. ممتاز. الحمد لله. بس هذا طبعا له جانب، إذا تخصصت أو تخصص في الذكاء الاصطناعي في الBMS، له برضو محاذير. هذا لا يغني عن البشر أبدا. هو تكامل. يعني أما نالها وظيفة عندك مهندس خالد؟ إن شاء الله إنه الظروف تتحسن وبصرني يعني الجيل الثاني. والله كل الاحترام.
في هذه الأمسية بدي أحكي لكم هالحاجة اللي خطرت على بالي الآن. أذكر تفضل. اشتغلت في مشروع في إفريقيا، وكنت أعمل كوميشنينج وتستنج للسيستم، وكان المقاول من آسيا، وأجيت على داتا جاذرينج بانلز اللي بسموها قديما على السيستم، ووجدت إنه ما فيش كهرباء أو مش لسبب أو لآخر. فشرحت لهم إنه السيستم بده تغذية بلغة إنجليزية بسيطة، فراحوا وبعدين تركتهم ورحت. كنت جعان، أكلت سندويش ورجعت. ما رجعت إلا هم جايبين صينية فيها صحنين رز وبهارات وإلى آخره. بقول لهم شو هم فهموا إنه السيستم بحاجة لتغذية، يعني بده أكل أو أنا بدي أكل. هذا من الأشياء الغريبة. فقلت لهم أنا أقصد بده كهرباء، ولا مش أكل. الله يبسطك يا رب. هذه من الطرائف اللي يا سيدي أشكركم، وأنا سعيد جدا إنه معاكم، وإن شاء الله إنه نشوفكم على الواقع، يعني نلتقي في مكان في مصر، في السعودية، في عمان. لسه في عمان أحسن تكونوا ضيوفي، ما أنا عتبان على المهندس محمد، بيجي وبروح بنشوفوش. والله أشغال، إحنا بنيجي زيارات خاطفة للأهل ولكن نتشرف بلا شك يا مهندس خالد بصحبة المهندس عبدون رفيق الدرب. أكيد يعني إن شاء الله بنورنا في الله الأردن أهلا، أبو عمر. ربنا إن يكرمك، شاء ربنا الله، يكرمك يا مه. فندم، إن شاء ربنا الله، يكرمك يا رب. مه. بارك مه. الله فيك. إن شاء الله، إن شاء الله يا سيدي. نشكرك جدا مهندس خالد، والشكر لك أكيد أخي عبدون، ونشكر السادة والقادة على حسن المتابعة، وانتظرونا في الجزء الثاني من حلقة المهندس خالد سعيد. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.